السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي مها جبر ودي قناتي. النهاردة جايبه لكم طريقة العزازية الدمياطية بأسهل طريقة، ومكوناتها موجودة في كل بيت. معايا هنا مج نشا، ومعايا مج إلا معلقة سكر، ومعايا نص مج مكرونة، ومعايا 2 معلقة زبدة، و2 كيس فانيليا، ومعايا هنا معلقتين جوز الهند، ودي اختياري. تعالوا بقى هنشوف على النار هنسلق المكرونة واقول لكم هنعمل ايه بعدين. وكده انا حطيت نص المج يتسلق. انا هخليه، انا عايزاه بصوا يتهري خالص، يعني انا مش عايزاه ان هو يتسلق بس، انا عايزاه يتهري. هسيبها تتهري وبعد كده هاخدها اضربها بالخلاط بالميه بتاعتها، واجي برضو من وقت للتاني اقلبها كده علشان ما تلزقش في الحله اللي انا بعمل فيها. هي خلاص قربت تتهري معايا خالص، وبعد كده هسيبها تبرد وبالميه بتاعتها هضربها في الخلاط. بصوا يا جماعه، بعد ما استوت معايا انا حطيت يعتبر نص مج المكرونه على كوبايتين ميه، بنفس الكوبايه اللي عيرت بيها المكرونه. شوف استوت معايا ازاي. النشا ده بقى هو اللي هيخليني اضربها فيه مع نص مج لبن في الخلاط. هنا يا جماعه انا حطيتها في طبق، هسيبها تبرد شويه، وعملت النشا في مج ميه بارد. تمام. هسيب المكرونه تبرد شويه واضربها في الخلاط. لو الخلاط بتاعكم حراري ينفع عادي ان انت تضربيها، انما لو خلاط عادي تسيبيها لما تضرب شويه وتحط عليها نص مج لبن وتضربيها في الخلاط. كده انا حطيتها في الخلاط بنص المج لبن، او عادي لو عايزين بمج عادي. وجهزت الصينيه اللي انا هصبها فيها، هضربه بقى على الخلاط. هنا كده انا جهزت اللبن اهوتي، هضيف فيه الفانيليا. تمام. وهضيف هنا كوبايه السكر. تمام. وهرفعهم بقى على النار. كده انا ضفت الفانيليا والسكر على النار اهوتي. تمام. وهقلبهم تقليب مستمر. ومعايا هنا المكرونه اللي انا ضربتها في الخلاط هضيفها. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده يا حبايبي. هضيف انا كده ضفت المكرونه اهو، وضفت السكر، وضفت الفانيليا. تقليب مستمر. ومعايا هنا معلقتين الزبده. بصراحه الزبده دي بتديلها طعم تاني خالص. ومعايا برضو معلقتين جوز الهند. وهقلب تقليب مستمر. تمام. افضل اقلب فيها تقليب مستمر. تمام. ومعايا انا هحط المكرونه البتاع معلش النشا. هنحطنا المكرونه. هنفضل نقلب تقليب مستمر. صلوا على النبي يا جماعه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. تقليب مستمر. شوفوا بتبدأ تجمد معايا اهي. تمام. بصوا يا حبايب قلبي، هو انا عايزه القوام ده. تمام. هاخدها بقى معاكم على الصينيه، افضيها. الصينيه انا دهنها زبده. وكده انا بفضيها اهو. ما بتدخلش فيها في المعلقه. تمام. هي بتفضل لما تعمل مع الوش. بس هسيبها بقى لما وشها يتشمع، وبعد كده هرجع لكم تاني. بصوا يا جماعه، انا سبتها حوالي بتاع ربع ساعه. هو ممكن تسيبيها عادي براحتك، يعني ربع ساعه، نص ساعه، ساعه، 2 عادي. بس انا سبتها حوالي ربع ساعه، هي اتشمعت اهيتي. تمام. بصوا معايا هنا بقى معلقه، نص معلقه سمنه، ومعايا معلقه عسل اللي هي بتاع الكناف. همسح بيها الوش كده اهو.
تمام. وهحطها في الفرن في الرف الوسطاني، وشها بس هيشمع، وشها بس هيحمر من فوق. انا مش هولع من تحت، مش عايزه تحت هو زي ما هو، انا عايزاها بس تحمر من فوق. وبعد ما تطلع من الفرن هوريها لكم. بصوا يا حبايبي، وده انا كده طلعتها من الفرن اهوتي. تمام. خدت وش. هسيبها بقى لما تبرد، لان انا لو قطعتها دلوقتي هتتبهد. هسيبها بقى لما تبرد خالص من السخونه اللي فيها واقطعها واوريها لكم. وكده يا جماعه بعد ما سيبناها بردت شويه كده هقطعها معاكم ان شاء الله ونشوفها. نشوف بقى اول خرطه معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه كده على السوق، وخرطه كمان تاني. شوفوا يا جماعه عامله ازاي معانا ما شاء الله اللهم بارك. خرطه بخرطتها اهيتي. شوفوا يا جماعه اهي، ودي من تحت اهي. اتمنى ان انتوا يا جماعه تجربوها وتقولوا لي رايكم ايه، وتعملوا لي لايك وشير. وانا يا جماعه اول مره بصراحه، اول مره ان انا اطلع على القناه وانزل حاجه. فطبعا ما عنديش اللي هو بقى اللباقه زي الجماعه التانيين. انا لسه اول مره بصراحه ان انا اعمل وصفه وانزلها على النت. واتمنى ان شاء الله ان هي تعجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش تكتبوا لي في التعليق، وما تنسونيش في اللايك والشير. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.